هذا انباعن ب6:45، 665. سوق مواشي كركوك. هاي جداي بيش انباعن؟ 550، ما بعتهن. وهذا الغنم قلت هذا ب 700 و 750، هذا 415 واحد. هذا وحدها. 415. 415، هذا 750، هذا الخط 750. وهذا خشنات حلوات، هذا 700 يطلب عليهن، هذا يطلب عليهن 700. سوق مواشي كركوك. غنم ابو مازن. غنم حلوه، غنم ابو مازن، غنم درجه اولى. هنا القاله، هنا السعر الحقيقي هنا. الحقيقي ما عندنا. هنا المصداقية عنواننا. نعم. الله يبارك لك بين. هات الطليان شنو اسعارها؟ أمارة الطلب، الله يسلمك ويحفظك يا رب. سوق مواشي كركوك. راحن هذا امهات 700. هذا شنو اسعاره هذا؟ ما اعرف. ما تعرف اسعاره. هذا شنو اسعارهن؟ والله بجوز 4، 4.5 بجوز. 4، 4.5. سوق مواشي كركوك اليوم. تعال. 6/9، سوق مواشي كركوك. سوق مواشي كركوك. لا لا ما يصير بس.